السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في جدة برومنيد. دوبي وصلت البرومنيد، ناخذ الجيم بول وننزل. مع الأسف خرب الجيم. وبسم الله نزلنا. وهذه البوابة الرئيسية للبرومنيد. عندها خدمة صف السيارات. تجيبون سياراتكم والعامل يصفها لكم. طبعا هذه الخدمة للمواقف اللي بفلوس. المواقف المجانية هي اللي أنا وقفت فيها. طبعا هنا تقدرون تركبون اليخوت والقوارب إذا انتم حابين. هذه مطاعم دار مدار اللاجون. انسوا انكم تجلسون فيها وتطلبون كافي بس، لانه لازم تطلبون اكل معه. اتمنى انهم يفتحون مقاهي في نفس المكان، لان المنظر من هنا جدا جميل.
وهنا وصلت لآخر طرف من أطراف اللاجون. بعده شارع يوصلنا إلى الكورنيش اللي فيه مسجد الرحمة. تعالوا نشوف. نادي جدة لليخوت. وهنا وصلت لمسجد الرحمة. كان نفسي أدخل وأصور لكم كيف هو على البحر. المنظر منه جدا روعة، لكن ما أسعفني الوقت مع الأسف، لكن المرات الجاية إن شاء الله. وهنا بوابة سمر فايبس. تشوفون عندكم النسر وراء، ما أدري هو نسر من صغير ذهبي. المهم هذه المنطقة كلها مقاهي وجلسات حلوة، لكن المشكلة إنها بعيدة عن منطقة الوقوف المجاني، يعني عشان توقفون قريب منها لازم تروحون مواقف المدفوع. إذا كنت غلطانة في هذه المعلومة وفي مواقف مجانية قريبة من هذه المنطقة اكتبوا لي في التعليقات. شكلهم يجهزون المكان لموسم جدة. وخلاص بكذا ختمت جولتي للبرومنيد لليوم وراجعة للسيارة. وزي ما تشوفون الناس مقبلين على المنطقة. طبعا الحين هو فترة إجازة مدارس، عشان كذا تشوفون الزحمة هذه. في الأيام العادية يكون الوضع أخف. لكن المنطقة جميلة جميلة، سواء فيها ناس أو كانت قليل الناس اللي فيها. فحلو إنكم تزورونها. المسجد
بابا ليه؟ بابا ليه؟ عايزين نروح البيت. بابا طيب مين هو البيت؟ مجموعة ثلاثة على يقول لك خلاص على جنب ما عاد وأخيرا وصلت عند بوابة الخروج، ونستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه إلى حلقة أخرى إن شاء الله في مشوار آخر. مع السلامة. البيت حلوة. لا انا ما بقصد عندك ايوه حلوة. ماما انا خلصت ناخذ